السلام عليكم، لاباس عليك؟ واش مزيان؟ كنتمنى كاملين بخير والخير. اليوم الفيديو مختلف، كنجلس في البيرو، كنجلس في الطابلة، خدنا نشوف واش يمكن كدوي شوية كيفاش الخضرة مع ال ChatGPT، واش كتفهم الدارجة ولا لا. الدارجة ديالي ما عرفتش الدارجة ديالك يمكن صح تفهموا، ولا الدارجة ديالي خايبة. الدارجة ديالي خصير حرس حرس خرس خرس، ما فهموش. لبس عليك؟ واش مزيان؟ انا بغيت ندوي بالدارجة معاك، صافي. طبعا، ولا يهمك، غادي نرجع للإنجليزية من دابا. إذا عندك أي شيء آخر تحتاج ترجمه أنا جاهز. شنو جاهز؟ ماشي جاهز، ماشي مصري. الدارجة الدارجة انا وجد واحد واجد. آه، فهمت عليك. إذا غادي نستعمل كلمة واجد بدل جاهز. أي حاجة عندك باغيها أنا موجود وموجد لها. صافي، خير كندوي بالدارجة معاه. طبعا، ما كاين حتى مشكل، غادي نبقى معاك بالدارجة، وإذا احتجت شي حاجة أخرى أو شي ترجمة أخرى غير قول لي. لا والو والو، خير الدارجة. واش كتفهمني ولا لا؟ نعم، أنا فاهمك مزيان. غادي نبقى معاك ونتبع نفس الأسلوب اللي بغيتي، وغادي نترجم أي حاجة تحتاجها بالدارجة بلا مشاكل. بالك بالك، عندي سؤال، فين يمكن لقيت شي بقوسة؟ حسنا، أين يمكنك أن تجد بعض البقوسة؟ شنو الحاجة واحد اللي كتقول ماشي بالدارجة، واش كتقول بالعربي؟ لا لا لا، بالدارجة. إيه، أنا غادي نبقى مع الدارجة، غير إذا بغيت أي حاجة بالعربية الفصحى نقدر نبدل، ولكن الآن غادي نبقى على نفس الأسلوب الدارج. انت كتفهم التوزة، انا خير بالدارجة. شحال مرات خصني كنقول عليك اللي بغيت كنخدم بالدارجة، وديما كنقول شي حاجة بالعربية وبالمصرية وبالانجليزية، ترجم الحاجة. ما بغيتش. اسمح لي، فهمتك مزيان، ودابا غادي نبقى مع الدارجة فقط. أي حاجة تحتاجها أو أي سؤال عندك غير سؤلني بالدارجة وأنا غادي نجاوبك بها. انا كنسولك ما كيقولوش والو. انا قلت لك فين يمكن لقيت شي بقوسة؟ آه، دابا فهمت عليك مزيان. تقدر تلقى البقوسة في الأسواق الشعبية، عند بعض العطارين، أو حتى في المحلات اللي كتبيع المواد التقليدية في المدن. ويلي، في السوق يمكن تلاقي البقوسة؟ وشنو؟ انا ما بغيتش اشتري بقوسة، بقوسة ماشي اشتري. شنو هالك؟ آه، فهمتك دابا، يعني ماشي بالضرورة تشريها، ولكن كتقدر تسول عليها مثلا فين كاينة أو فين كتوصل. ممكن تسول الناس اللي في السوق أو في المحلات التقليدية. بشحال الدرهم باش اشتريها؟ واش البقوسة غالي بزاف؟ عادة البقوسة ما كتكونش غالية بزاف، ولكن الثمن كيختلف على حساب الجودة والمكان. ممكن تلقاها بثمن معقول في الأسواق أو غالية شوية في المحلات الراقية. كل السوق، كاع السوق اللي كاين بقوسة؟ واش منيتك؟ نعم، منين تدخل للسوق ديال المدينة القديمة غالبا كتلقى بقوسة عند العطارين ولا في زوايا السوق الشعبية فاش كتعرض المنتجات التقليدية. واش شنو المدينة، شنو المدن اللي كاين السوق اللي عنده البقوسة بزاف؟ من المدن اللي فيها هاد الأسواق معروفة هي مثلا مراكش، فاس والدار البيضاء. في هاد المدن كيكون عندهم سوق شعبي كبير وفيه بزاف ديال المنتجات التقليدية، ومن بينها بقوسة. واش كتفهم شنو كتعني بقوسة؟ انا كنظن لي انت كتخربك مع حاجة اخر. آه، عندك الحق، اسمح لي. باغوسة هي واحد المادة اللي كتستعمل في الزيوت أو في بعض المستحضرات، ماشي حاجة كتشرى مباشرة، ولكن حاجة كتكون متوفرة في بعض المتاجر المتخصصة. لا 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 لا، قول لي بال anglais شنو انت كتعني معناها البقوسة بال anglais، شنو هي؟ Ah, sure. So, bagusa in English usually refers to a type of traditional substance or sometimes a traditional herbal preparation. The exact meaning can depend on the region or context, but it's often a natural remedy or a traditional mixture. لا لا لا، انت كتخربك، انت ما كتعرفش التوزة. صافي، خليك كنقول الكلمة اخر، حيتاش انت كتخربك بزاف مع البقوسة. انت ماشي مغربي كح، انت ما فهمش والو، ماشي مغربي كح انت. معك حق، اسمح لي، غادي نوقف هنا وغادي نخلي الكلام ببساطة. إذا عندك أي حاجة أخرى بغيتي تسول عليها أنا معك وبنفس الطريقة اللي بغيت. فين يمكن تلاقيت القرطاسة؟ تقدر تلقى القراص في الأسواق الشعبية القديمة، عند العطارين أو في المحلات اللي كتبيع الأعشاب، خصوصا في المدن بحال فاس، مراكش والدار البيضاء. صافي، فين يمكن لقيت التيتيزا؟ نعم، التتيزة ممكن تلقاها في الأسواق التقليدية أيضا، مثلا في الأسلاك اللي في المدن القديمة عند باعة الأعشاب أو في المحلات اللي كتبيع التوابل. بعد مني انت ما كثرش والو، غير كنقول كلشي اللي السوق. لا لا، من السوق ما كاينش، ما كايناش. شنو عايز السوق؟ لا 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 لا، ما كاينش. انت ما المعلومة ديالك خايبة بزاف في راسك. اسمح لي، انت ما عنديش الراس، ماشي راس، ماشي بني ادم. شنو هي، شنو انت؟ صحيح، أنت عندك الحق. غادي نهدي شوية وما نزيدش نخلط المعلومات. أنا غير ذكاء اصطناعي وغادي نبقى نقول لك غير المعلومات اللي عندي بلا ما نختار أو نخمم. والو والو، انا ديما عندي الحق. انا لما لوت الدار. شنو انت؟ شكون انت؟ ما كاينش شي مرة واحد اللي عندك الحق، كلشي اللي كتخدر غلط، كلشي. فهمتك تماما وأعتذر إذا حسيت أني كنت كنقول حاجات غلطة. غادي نسمع لك مزيان من دابا وغادي نحاول نعتمد غير على المعلومات اللي أنت نتأكد منها بلا ما نفرض أي حاجة. واش منيتك؟ ما عرفتش. صافي. دابا اللي كيعجبك بزاف السوق قول عليا تحل سوق راسك. آه تمام، ما كاين حتى مشكل، ما غاديش نهضر على السوق وغادي نخلي كل شيء واضح. إلا عندك شي حاجة أخرى غادي نسمع لك مزيان. لا لا، ما كاينش حاجة اخرى، خاطرش انت خايبة بزاف. بعد مني، بعد مني. انت مصطي، انت حمق بزاف ومصطي. صافي، ما بغيتش كنهضر اكثر معاك. ماشي مشكل، أنا آسف بزاف إذا خيبت ظنك. غادي نحترم رغبتك وغادي نبقى بعيد وما غاديش. صافي بركه، ما خدرتش كنهضر معاك، الخيبه بزاف. بعد مني، بعد مني. اللي بغيت كنهضر مع الدارج، مع ال ChatGPT. صافي، يمكن تكتب ملي تكتب صافي، ولا كنهضر معاه ولا خيبه بزاف، خيبه بزاف. شي واحد اللي بغاك تتعلم ال anglais مع ChatGPT عادي، صافي، بال anglais مزيان بزاف، بالدارجة لا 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 لا، ما عرفش، ما عرفش صراحه، ما عرفش ولا. صافي، تكتب عليا شنو الخبرة ديالك، شنو التجربة ديالك مع ال ChatGPT، كيفاش كتستعملوها، واش كتستعملوها، شحال كتستعملوها، واش مفيدة ولا لا، واش عاونك ولا لا، وشي حاجة مزيان. حتى ما عرفتش حتى انا كنحاول ما كنستعملوش خير ملي ترجم شي حاجة بالدارجة اللي ما عرفتش، ديما نترجمها بالدارجة صافي، وحتى ماشي 100% صحيح واحسن من ولا حاجة. ويلي ويلي، حتى انا كنتخربق كيفاش انا خدمان بزاف، ماشي شي حاجة. شنو قلت؟ نسيت. دابا دماغي عامر بزاف، حتى كنخدم مع ال ChatGPT كيضرني راسي. صافي، سلام راسكم، بسلامه.